اهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم في قناه باب كندا. شكرا لكم جميعا. كنعاود نرحب بكم من جديد وانا سعيد بلقياكم. غنكملوا في المشوار ديال الهجره الى كندا. كنطلب منكم دائما تفعلوا داك الجرس الله يخليكم باش توصلوا بالجديد، لان كتعرفوا هذا المشوار ديال الهجره راه كاين شي امور كتخرج اجور شاك جور كتخرج معلومات. فعلوه. انا كنحاول ندير دي فيديو، ولكن راه عندي كونت تويتر وفيسبوك كنعطي فيه معلومات كاليوم. اليوم خرجت معلومه والبارح بالنسبه للناس لي زيتيديون اللي كيسمعوا الحلقات ديالي هنا في كندا. راه شفتوا واحد التويت ديال المينيستر ديميغراسيون. ça veut dire c'est une application ديال ان نوفو ريغلامون. واخا ما يكونش عندك الدبلوم، ما ساليتيش الدبلوم ديالك، ممكن تقدم على ان بيرمي ترافاي اوفير، عقد عمل مفتوح. هذه راه اموند لا لوا، يعني عمرها ما كانت. راه كاين تويت ديالو لحتو في فيس ولحتو في الانستا. بالنسبه للناس اللي متبعين الحلقات ديالي كنعرف راه كاينين طلبه هنا، كاين اللي عنده مشاكل وداك الشيء ممكن تقدم واسرع، لان راه ديما هما هنا راه كيشونج لي لوا كي امونديو. يقدروا يديروا اون فيغور 2 3 4 6 موا، يقدروا يتراجعوا فيه. انا كنصحك باش تقدم وقدم على ان بيرمي ترافاي اوفير، لانه كيفتح لك باب ديال لا ريزيدونس بيرمانونس ان شاء الله من بعد. راه حتى البيك ما بقاش في شي امور في دي ريجيون اوتر كو الكيبيك ما كيطلبوش لو بيك وتقدر تقدم على لا ريزيدونس بيرمانونس. هذه راه حلقه عملتها، ارجعوا ليها على باب كندا. ندخل في الموضوع ديال اليوم. بالنسبه للناس اللي متابعين حلقات خارج كيبيك، غادي نطلب منكم واحد الحاجه. تكلمنا في هذا الموضوع، ولكن اليوم تكونفيرمات خصكم تقدموا على تسجلوا قبل 17 جونفي. كنا قلتها لكم، ولكن دابا كنا كنظنوا ان مع الكوفيد مع الكورونا ممكن ياجلوا هذه القضيه. الساعه دابا كونفيرموها، يعني مؤكده. كيفاش غادي نقول لكم، لي ريجيون ديال كيبيك غيديروا ريكروتمون ديال لي زيترونجي، الناس الاجانب. سمعوني مزيان، وغادي ندخلوا لو سيت وغتشوفوا، غادي نوريكم الطريقه كيفاش تسجلوا. كاينين الناس كدرت حلقات، كنظن الناس متبعين الحلقات ديالي راه تسجلوا، حيت وريتهم كيفاش يتسجلوا. الناس اللي باقيين جداد واول مره كيشوفوا هذه القناه، خصكم تملؤوا هذه الاستماره وتسجلوا وتكونوا حاضرين اون لين. هادشي اون لين بالنسبه للناس اللي عندهم الرغبه في العمل. هذه عقود ديال الحكومه ومشغلين في مناطق خارج مونريال، يعني في مناطق كيفاش نقولوا لي ريجيون. دخلوا معايا لورديناتور وغادي تشوفوا كيف كتشوفوا هنا. ها هي هذه كيبيك، انا توجور في امبلوا كيبيك، يعني هذه امور حكوميه. ريكروتي لا مان دوفر اور كيبيك. كاينه واحد لونطونت علاش كنسال شي ناس بعض المرات، الا كانت عندك اقامه ولا عندك جنسيه، من الاحسن تكون عندك جنسيه، ولا المدام ديالك ولا الراجل ديالك وعندكم جنسيه فرنسيه. راه كاينه واحد الاتفاقيه بين كندا بين كيبيك وفرنسا سهله جدا في الدخول والاستقرار بكيبيك والحصول على بيرمي ترافاي. كاينه الناس المهتمه بهذا الشيء تواصل معايا على طريق لو سيت انترنت، ويب سايت سيت انترنت، نشرح لكم كيفاش. كاين واحد امتياز بغيت نقول لكم بصراحه، كاين امتياز بين كيبيك وفرنسا. كيشجعوا الفرنسيين يدخلوا لكيبيك. سي اون اونطونت، يدخلوا للسيت ويب ويتواصلوا معايا وغادي نشرح لكم الطريقه. الا كانت عندكم هذه الرغبه، تكون عندك الجنسيه الفرنسيه، ولا واحد من الفرد من الاسره يكون عنده جنسيه. ها هي هذه اونطونت افيك زو بروفانس فرانس ريكروتي ايور او كندا. ما كيهمناش ريكروتي بيرسونيل ميتي ريغلومونتي لا كونستركسيون، وي حتى دو سا برون ان بيرمي. انت كتدخل هنا وخصك واحد التصريح. دائما كنقول لكم راه كيبيك كندا اي مهنه كتزاولها خصك رخصه. Différents services et outils pour faciliter vos efforts de recrutement à l'international. الشيء اللي كيهمنا recruter de la main d'œuvre à l'étranger. هذا السيت ديال gouvernement de Québec، ولكن هذا باش نوريكم اش كيطلبوا. يعني راه طالبين هادشي كيتسمى دي بروغرام، يعني ماشي كلام انستغرام ولا كلام ديال الميديا، هادشي حكومي. غادي تجيو لكيبيك اون تيت. شوفوا بوستولي افون لو 17 جونفي تكلمنا فيها، ودابا الي كونفيرمي. علاش تقول لي غادي نتكلموا فيها؟ لان كنا كنظنوا راه غادي انيليو مع الكوفيد، وكاين واحد الكونفينمون في كيبيك بور لانستون. بداو البارح السامدي كونفينمون، داروا حظر التجول بحال في شي بلدان من 8 العشيه الصباح. كنا كنصحابوا ياثر هادشي الساعه سا شونج غيان الي كونفيرمي، يعني غيكون اون فيغور. فيه المهن كاينين 4 المهن مطلوبين بزاف بكثره. جو فيديو
الا لاحظتوا علاش حنا كنأكدوا على صحاب لي ديفلوبور لي كونسيبتور لانتيليجنس ارتيفيسيال لا سونتي وي كاع لي في لا سونتي دائما يكونوا فيهم الشروط ما نعاودش نرجع عليهم. الله يخليكم تجربه اللغه الشواهد الدبلومات الشي خصو يكون عندك. تكنولوجي د لانفورماسيون حتى هما يوزيناج مانيفاكتور تكلمت عليهم صحاب سودور ميكانيك هاد الناس اللي كيخدموا في دي ميكانيسيان اندستريال كلهم ادخلوا فواغ اوفر دومبلوا ديسپونيبل تشوفوا راسكم. شوف انت شنو المهنه اللي كتهمك انا اللي كيهمني باش ما ندخلوش وما نضيعوش الوقت. خاصك تسجل. هما لي زوفر كيفاش غادي تسجل؟ كيبيك اون تيت الناس اللي باقي ما مسجلاش. الناس اللي مسجله لو 17 جونفي اخر اجل سا دير سي فيني وغادي يبداو لو ريكريتمون غادي تشوفوه معايا يبداو اون موا د فيفري وغادي تكون لو 16 جو كوا لو 9 فيفري غادي تكون اون لين. الناس اللي غادي تقبل ليهم باش نتفاهموا اللي غادي تقبل ليهم سميتو البروفيل ديالهم غادي يصيفطوا لك اون انفيتاسيون باغ ايميل. هذا راه كتعامل مع الحكومه الكيبيك ديريكتومون ما كتعامل مع لا مكتب لا غير مكتب مع الحكومه. يصيفطوا لك ايميل باش يديروا معاك اونتروفي باغ سكايب ولا زوم. اكثر كيتعاملوا بزوم ولا سكايب بجوجهم. علاش دائما رجعوا ولا تكلمت معكم في الحلقه السابقه باش تسجل هنا غادي تفتح راه هو كاين الايميل ديال القناه حيت كنا عملناه غادي تسجل دير جاكسبت وتدخل. انا ما غاديش ندخل لان خصكم نتوما تسجلوا تدخلوا. الله يخليكم تعمروا هذه الاستماره هذه تعمروها وخص يكون عندك السي في ديالك كيف تكلمت البارح. السي في ضروري يكون على النموذج الكندي ودير اون ليتر بريزونطاسيون. انت انفيرميير انت سودور انت انفورماتيسيان ابليكيتي على ديفلوبمون ولا على كونسيبتور حتى تشوف هاد لي زوفر هذا باش استماره باش تعمروها. باش نشرح لكم الله يخليكم ما ديروش اخطاء. راه ما تقولوش هذا كيتكلم من فراغ راه كنعطيك باش تنجح. راه واخا تكون عندك الدكتوراه في جو سي با في لاميدس في الانفورماتيك ولا بو نابورت وما درتيش هاد الاجراءات بهذه الطريقه سا مارش با. راه ما يشوفوش السي في ديالك ما يشوفوش ديك لابليكاسيون ديالك انت. نقولها لك ما يشوفهاش الار اس سي كوم سا. عمل اون ليتر دو بريزونطاسيون على النموذج الكندي سي في اون باج على النموذج الكندي. التليفون ديالك كيف قلت لكم البارح الناس اول مره ديال الكود ديال الدوله ديالك اي دوله كتسمعني سهل المأموريه مغرب الجزائر تونس اردن مصر دبي العراق اي مكان دير الكود ديالك في السي في اون تيت. شوفوا السي في كيفاش كيتعمل ما رجعش ليه. حط لو كود ديالك باش الار اش من يهز التليفون يكومبوزي النيميرو فاسيل الو سالي محمد سالي عائشه بو نابورت اسكو سي فو مدام عائشه وي اون بارل. سهلوا المأموريه. هذه دي تكنيك ما بغيتيش شغلك هذاك. السي في ما ديرش 3 باج باسكو عندك لي ديبلوم اون باج سا سوفي. رجعوا الحلقه السابقه تشوفوا هاد لي تكنيك الله يخليكم خصكم تعملوهم والايميل ديالك يكون اجو وشوفوه تشيك كيفاش كنقولوا قلبوا الايميل ديالكم. ملي تعمروا هاد الاستماره هذه ما غاديش نعاود نعمرها غادي نرجعوا لواحد الحاجه الله يخليكم لي زوفر دومبلوا. عمر هاد الاستماره نوريتك دابا وغادي تجي لهنا لي زوفر دومبلوا ديسپونيبل. هادشي اللي مصرحين به طالبين اكثر حيت دائما الشركات هادو كيتسموا واحد سيرتو واحد البلاصه هنا كنسمى مونتيريجي. راه الناس اللي عايشين في كندا وفي كيبيك كيعرفوها. انا راه كنشوف لو سيت ديالهم وكنتوصلوا بهاد لي زوفر ديالهم طالبين اعداد كبيره حيت ماشي كاع الشركات اللي مشاركين في هاد باش نشرح لكم ماشي كلهم مشاركين في هاد الصالون كيف كنقولوا صالون فيرتويال. راه كاينين شركات محتاجين في هاد المناطق في كيبيك مونتيريجي. الناس اللي عندهم اهل ولا اصدقاء ولا اقارب يعرفوا شنو هي لا مونتيريجي. كاين ان ريكروتمون ماسيف الناس اللي فيهم الشروط. انا كنحفزكم هادشي مجاني بدون وساطه. دابا كتعاملوا مع الغوفرنمون كيبيك والصالون ديريكتومون فيك الشروط ونزحتي في حصول عقد عمل غادي تجي بشرط يكون استيفاء الشروط الاخرى ديال السوابق يعني دوسي ميديكال اي دوسي كريمينال. ما تحتاج لا وسيط ما تحتاج حتى شي حاجه. تحتاج المؤهلات ديالك ولكن خصك دير دي بروسيدور وتحترم هادشي اللي كنعطوك كنصائح.
حيت كاينين طرق باش تنجح في الحصول على عقود عمل. ها هم كاع لي دومين. مني تسجل راسك في كيبيك اون تيت دخل، ها هو كيبان لي سيونس اي تكنولوجي دو لانفورماسيون 32، تكليكي عليها وتدخل تشوف، تدخل تشوف كوم سا تكون موجد كيفاش نقولوا لا ليتر دو بريزونطاسيون. ما تكتب لا ليتر بريزونطاسيون تتابليكي على لا ليتر بريزونطاسيون. راه بحال دابا الشركه هذه انسبكتور مثال باش تفهموا شنو هي ليتر بريزونطاسيون، راه كتسموها جو كروا موتيفاسيون عندكم. ميغاتك هذه الشركه سميتها ميغاتك، الوغ تو تادريس ا ميغاتك في ديك لا ليتر بريزونطاسيون. كتهضر مع ميغاتك وسير دير اون بتيت ريشيرش على هاد ميغاتك. سي كوا ميغاتك؟ شكون هي هاد ميغاتك؟ دير واحد بتيت ريشيرش باش من يعيطوا لك يدير معاك لونطروفي ويسولك وانت مابليكي على هذه راه شركه كبيره وانت ما عارف والو عليها وباغي تجي لكندا، سا مارش با. خذ واحد المعلومه الان، هذا مثال انك تي انفيرميير كويزيني غادي تقلب، سير بحث على الشركه اللي ابليكيتي عليها، عرف شكون هي، ماشي دير على ان ريزومي، عرف شكون هي ميغاتك، شنو هما لي بوين فور ديالهم، في كاينين كيس كيل فون، سي كوا لا استراتيجي. سي نورمال غادي يسولك واش كتعرف اش كتعرف على الشركه. هذا راه سؤال غيطرحوا لك الار اش. ما خسرتي والو، هادو دي بون تكنيك ودي بون كونساي، بغيتيهم خذهم، ما بغيتيهمش فوزيت ليبر. ها هم وكتابليكي بحال هادي ما نطولوش عليها. تشوف بلوس كو 7 جور، ها هي باقي 7 ايام. Entre 8 entretiens d'embauche pour ce poste sont prévus de 8 au 19. يعني من لو 8 جانفي ان شاء الله من 8 كنت من الناس غادي يعلموك دائما هما الار اش يعلمك بين سيمان دافونس ولا 2 سمان. يعني لو 17 حبسوها، هما خلاو من لو 17 حتى لو 8، 17 جانفي حتى لو يعلموك. الا كنتي يصيفطوك كوريال يقول لك تال دات تال اور غادي نتصلوا بك. شي ناس كيقول لي الفيزو دوغار، وي يا سيدي وي لا اون سي. الناس راه عارفين هنا ان كاين واحد الفرق بين كندا وبين دول العالم الاخرى، حيت حنا عارفين انكم سابقيننا بست سوايع، الجزائر تونس وداك الشيء 7 سوايع، مصر عارفين. وكاين دي لوجيسيال ملي كطابي هنا في الار اش كتعرف اي دوله لوغير ديالهم وكياخذوا بعين الاعتبار. يعني يكون موجود على التليفون ديالك يكون خدام والكوريال ديالك يكون خدام، وكنتمنى لكم التوفيق. سي كوم سا ان شاء الله. هذا مهم تقدموا عليه. شوف سالير انويال 37 جوسكا 60000 راه هي 50000 اورو في السنه، حيت كنتكلموا حنا بالسنوات. ميتي ترونسبور ماشينري. بوستيلي كدير بوستيلي بحال هكا، حتى انا ما مسجلش. كيردني كيقول لي اوفر يفو اوفريغ ان كونت، تسجل لوفر دومبلوا وقدم، ولكن وجد الاوراق ديالك تو سويت، ما تسناش لو 17 سي فيني. كنتمنى لكم الخير، دائما دعموا القناه، تابعوا القناه بالجديد، وشكرا لكم والى اللقاء.